مساء الخير عليكم vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui راح نديرو les crêpes Nutella, fraise et banane. La pâte راح ندير لكم une pâte classique. Avec le temps ندير لكم plusieurs sortes de pâtes. ان شاء الله ندير لكم انواع واحده اخرى تاع لي بات فيهم كاين بزاف بالشوكولا بنوتيلا لا بات فيها نوتيلا اي تو دونك ا شاك فوا نديروا حاجه ان شاء الله جديده. ان شاء الله لا ريسيت دaujourd'hui تعجبكم وتقولوا لي رايكم اون كومونتير كيما العاده. مرحبا بكم نبداو لا ريسيت انصامبل. بسم الله. Pour la pâte نسحقوا 500 ml de lait, 2 œufs, عندنا 250 g de farine, 30 ml d'huile ou عندنا la vanille et le sel bien sûr ou هذا ما كان et 20 g de sucre cristallisé. Pardon نسيتها. Voilà. بسم الله. Vous prenez votre récipient, ديروا الحليب مع les œufs ou تخلطوهم juste avec un fouet. Alors إلا حبيتوا les crêpes تاعكم يكونوا ماشي بزاف كروستيونت ديروا لهم خلطوهم بلو باتور. يعني الا خلطتوا لا بات بلو باتور ولا بلو بغا ميكسور رايحين العلك هذاك يخرج لا بات باردون. دونك الا حبيتوهم هكاك ديروا لو بيتران لو باتور ولا لو بغا ميكسور. مي الا حبيتوهم شويه كروستيونت نورمال ديروا كيما انا le fouet manuel. Voilà. Alors, درنا الحليب, les œufs, le sucre cristallisé, le sel et l'huile. ونزيدو نخلطو هكا شويه انرجيكمون باش نحيو هذاك يذوب شويه السكر et tout. Après, vous prenez un tamis bien sûr ou تصفيو les ingrédients secs كيما دائما نقولكم. بدينا بلا فاني. لا فاني ديروا une bonne quantité كيما شفتوا ليا. Alors هنا لا فارين ما ديروش لا فارين كامله على ضربه داكور باش ما تغلبكمش وما يجوش لي غرومو. الوغ روحوا غير بالعقل كيما راكم تشوفوني. فوالا بوتي ا بوتي وخلطوا en même temps وزيدوا ديروا لا دوزيام فوا وزيدوا خلطوا حتى تكملوا كامل لا كونتيتي. كاينه اون اوتر ريسيت تاني عندي اللي تبداو بلي زانغريديون سيك ومن بعد باش تروحوا للحليب. هذيك تاني اون اوتر ريسيت تجي بزاف خفيفه. هذيك اون اوتر تيكستور كاع تاع لي كريب. ان شاء الله نديرها لكم باذن الله. هم جايين لي ريسيت ان شاء الله. فوالا هكا تكملوا تخلطوا كيما قلت لكم انرجيكمون باش يروحوا كامل لي كريمو. فوالا تري بيان. الوغ هاد لا باس تخليوها تريح واحد 10-15 مينوت هكاك ماشي حاجه مي كامل لي بات يحبوا يريحوا داكوغ. فوالا تريح غير شويه ماشي حاجه ونبداو نروحوا نطيبوهم ان شاء الله. فوالا بلا ما غير راني وريت لكم. شوفوا هنا تبان لكم شويه ليكيده بصح اون فوا تريح تعاود تبدا تحكم روحها. فوالا هنايا ناخذوا المقله سبيسيال تكون تاع لي كريب. لازم مقله سبيسيال تاع لي كريب باش ما تلصق لكمش وتخرج لكم ان ريزولتا امبيكابل. الوغ لا بروميير كريب اللي ديروها قبل ما تحطوها ديروا شويه دو بور ومسحوه بانسو ولا كيما حبيتو. هذا ما كان لا بروميير فوا برك ومن بعد كامل كملوا ما ديروش لو بور داكوغ. مالغري كل هاد المقله ما تلصقش جديده تيفال مي معليش ديروا لا بروميير فوا شويه لو بور. الوغ هنا راني نطيب لي كريب كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش تحطوا لا بات تاعكم كيفاش تمشيوها في كامل المقله. فوالا avec une louche عمروها قيس المقله اللي عندكم. فوالا وتكملوا هكايا. بون اللي ما تقدرش تمس بيدها لا كريب معليش ديروا اون ماريز ولا مي جو فو كونساي دائما خدموا بسيليكون في هاد المقلات. ما ديروش حاجه تاع الحديد جامي باسكو هي اللي تفسد لكم المقلات تاعكم داكوغ. انا نخدم بيدي جي لابيتود نخدم بيدي ما نخافهاش دونك نورمال. نتوما اللي ما تقدرش معليش واللي حبست تتعلم تخدم بيدها تشوف تبع لا فيديو تاعي تتعلم. فوالا كيما رانا نشوفوا هكذا تحطوا لا كونتيتي كومبليت. بون لو فو يكون
ان فو دو رايح لو موين. داكوغ. فوالا شوفوا انا راني نخدم بلا ماغيز كيما قلت لكم، نعاود نقول لكم ما تمسوهاش كامل بالحديد. فوالا وتقلبوها هكا بيدكم، ولا ما قدرتوش كيما قلت بلا ماغيز. بون هنا يعني نوريلكم في لا كويسون تاع هاد لا كريب. كاين في الدار اللي يحبوا نص يحبوا لا كريب تكون محمره مليح، وكاين اللي ما يحبوهاش تكون محمره مليح. انا بيرسونيلمون ما نحبهاش محمره بزاف، دونك كاين نص طيبتهم محمرين بزاف ونص طيبتهم شويه ماشي حاجه. فوالا شوفوا وتقعدوا تقلبوا لا كريب كيما راكم تشوفوا، شغل كيما كي نديروا الكسره، شغل باش طيب في كامل الجوايه. فوالا الوغ هنا نروحو لو مونتاج تاع لي كريب تاعنا. عندنا نوتيلا لا فريز اي لي بانان. الوغ هنا ديروا واش راكم حابين، هذه تبقى على حساب واش راكم لو غو تاعكم واش عندكم في الدار. انا عندي نوتيلا عندي لا فريز وعندي البنان، حبيتهم بهاد لو غو الوغ درتهم. هنا تاني اون ريمارك، لي بانان هادو راهم موشتي سي vous avez remarqué كي يكونوا لي بانان موشتي في لي كريب يزيدوا بلوس دو غو. انا بور مو نحبهم هكاك، مي نتوما ولا ما تحبوش لي بانان موشتي معليش اشريو هذاك شريو لي بانان نورمال اللي ماشي طايبين بزاف وديروهم. هذيك قلت لكم سي دي غو كل واحد واش يحب. فوالا هنايا جي بري اون كريب و راني ندير لا سباتول كودي نوتيلا. الوغ هنا ما نديرش اون كوش كبيره، ندير اون فين كوش، دوك تفهموني علاش نديرو اون فين كوش جوست باش نمسحو جيتال لا كريب تاعي. فوالا كيما راكم تشوفوا كامل لا سيرفاس. ابري شوفوا واش ندير. الوغ جو برون اون بوش صندوي، اون بوش وحدها ونحط نوتيلا لداخل. فوالا avec une maryse bien sûr، ونحكم لو كوبات كيما نقول لكم دائما نحبط واش عندي في لابوش نحبط هكاك تري بيان. فوالا شوفوا كيفاش نغلق لا كريب. هذه سي لا ميثود تاعي وكل وحده دير كيما تحب وكيما تعرف. داكور هذه تاع سومي كيك. شوفوا واش ندير بوكو دو غورمانديزا شوفوا واش ندير. على بالي قلت لكم في الاول ما ديروش بزاف لا سيرفاس باش هنا تكون بزاف باش ما تجيناش لا كريب حلوه بزاف، فهمتوني. الوغ هنا جو برون لي بانان اون بانان ونقسمها باش نحطو بيان سور. الوغ هنا لي فريز بيان سور مغسولين تري تري بيان، لي بانان اوسي كلشي يكون بروبر بيان سور. فوالا ونحطو لي ترونش دو بانان كيما راكم تشوفوا هكذا. ديروا لا كونتيتي اللي تحبوها. بون انا لا فريز حبه كفاتني في اون في اون كريب باش ما تجيش بزاف باسكو لا فريز تمد شويه هذيك لاسيديتي بارابور لي بانان. لي بانان ماشي حامضين كيما لا فريز. ميم لا فريز تكون دي فوا حلوه بصح شويه حامضه، فهمتوني. باش نحيو هذاك نكسروا هذيك الحلاوه هذيك. فوالا دونك نديرو حبه سا سوفي لارجومون ونزيدو نغلقوها. فوالا تري بيان. هذه الحبه الاولى كيما راكم تشوفوا راهي تشهي ان شاء الله تجربوهم وتقولوا لي رايكم بصحتكم دافونس وتبعتوا لي فو روتور. حقا نقول لكم ميرسي اللي راكم تبعتوا لي فو روتور، راني نشوفهم. دايوغ راكم تشوفوا راكم تحطوا لي في لو جروب وراني نكومونتي لكم وراني je vous encourage ou بارك الله فيكم. merci beaucoup ça me fait un grand plaisir كي تجربوا مي ريسيت وينجحوا لكم وتقولوا لي ربي يفرحك. هذوك الدعاوي الخير هذوك هما الصح انا بوغ مو الحمد لله. وتاني نحطهم في مي ريزو سوسيو. الوغ دوك نحط لكم هنا مون جروب فيسبوك اللي ما دخلش مرحبا به يدير مي ريسيت ويحط لي فوتو باش نفرح. ونزيد نحطهم في مي ريزو سوسيو انستغرام اي فيسبوك بيان سور سومي كيك اللي اسمهم. دوك هنا نحط لكم كلش. فوالا مرحبا بكم كامل. كيما رانا نشوفوا الوغ نكملوا نخدموا كامل لي كريب تاعنا. هنا كنت حندير اون ديكوراسيون في اون اسيت ديكور على اسيت ديسير على اسيت باردون كنت غنديرو في هاد لاسيت وما تبدلت راهي درتو في هاد لاسيت باسكو باش نصور بيان سور على بالكم باش نحطها في انستغرام اي تو. درتها في هاد لاسيت
ولا نحط. الوغ هنا درت تاني نوتيلا ذوبتها شويه في بان ماغي و ولا في ميكرووند كيما تحبوا وذوبتها شويه هكا باردون وحطيتها هكا في لابوش فتحتها رقيقه بزاف باش ندير هكا شويه جوست اون بوتيت ديكوراسيون تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش سي دي غو فوالا انا بور لا فوتو ومام في الدار كاين اللي يحبوها تكون ياكلوها هكا ديكوري فوالا درت حبه فريز لو غو تاعكم لو ديكور اللي راكم حابينه فوالا لاسيت تاعي كملتها وراني ديكوريتها ان شاء الله تكون عجبتكم لا ريسيت دوجوردي وتكونوا فرحتوا كي درت لكم لي كريب وتجربوهم رانا في لو كونفينمون بروفيتي طيبوا فرحوا فوتر فامي فو فامي باردون هذه هي ان شاء الله تبعتوا لي فو روتور نفرح بهم بصحتكم دافونس. الوغ لي كريب تقدروا ديروا لهم داخل كيما قلت لكم واش راكم حابين انا حبيتهم يكونوا هكا فوالا انا نخليكم هنا استنوني في لا بروشين ريسيت ان شاء الله. سلام.